هادشي باش تصور خصك تولي باش تضرب هاد ال virage هذا شكل. والله لا اله الا الله. شوفوا المغيطات كيف داير، يا سلام، the end not easy. الحمد لله على كل حال. السلام عليكم الاخوان، هذا السي محمد اللي جينا عنده السعيديه تهلا فينا. باش تشوفوا المويطر مسكين كي راه داير. كي جاك المويطر السي محمد؟ ها تبارك الله. هذا السي محمد كيكري الديور هنايا في السعيديه، خصاتو شي حاجة انا نخليكم النمرة ديال التليفون هنايا. مرحبا ومرحبا على راس العين في اي وقيته. جينا مسكين تهلا فينا، دخلنا الموتور هنايا، الدويره بكالميه. اللهم لك الحمد. تهلا لي في راسك اخويا محمد. امين يا ربي امين. تشوفوا شي ساعة زينة. الله يسهل عليك اخويا محمد، بارك الله فيك. يلا الله يعاونك اخويا، بارك الله فيك. يا مسكين. هذه هي الحدود تاع الجزائر هنا السعيدية. هنايا المملكة المغربية. هاد الجهة كتسمى بالجرف، البجيج كتسمى بالجرف. الموتور ها هو، حنا هازين الرحال اتجاه تافوغالت ان شاء الله. كما سمعتوا الخوت خرجنا من السعيدية دابا، توكلوا على الله لطريق بركان ان شاء الله باذن الله. بركان تافوغالت. غنوريوك النهار اللي تم الاعتراف بالصحراء المغربية غنوريكم المغاربة شنو داروا. راه عندي واحد التصويره هنايا الناس. تشوفوها بالليل كيباينه واعرة. فين هي؟ فين هي؟ فين هي؟ كذا هي، ها هي. شوف هنايا بالليل كيباينه، شفتوا؟ وقيلا واش كتبان لكم؟ ها هي شاعله الضو، شفتوها هنا؟ واعرة باينة بالليل. هي هادي، هادي هي اللي كتشوف دروك. غنصوروها مع ال pactage ديالنا ضروري، ونتوكل على الله يا مسهل. إذا نرجع لمدينة بركان، اتجاه إن شاء الله غادي نمشيو لمدينة تافوغالت، غادي نديو نتقداو واحد البوطة. زيد أبا الحاج، زيد. البوطات الصغار، باش فيها الحيمة، شوية هادي باش نديرو الشواية. غادي نشوفو. واحد ال camping كاين جهة تافوغالت، مانيش عارف السمية ديالو بصح انا نمشي نسقسي عليه تما، نحط la tente ديالي ان شاء الله. هذه هي بركان. زيد اخويا زيد، ما عمرك تسمح في حقك. نديرو لها التصوير هنايا. سير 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 سير. هادي هي تاع بركان هنايا complet. بارد واعر. واعر. ان شاء الله ما عرفت فين نشري هادشي. زوروا الدراري كيف العادة. اوف. السلام عليكم. السلام عليكم. كنا نشدو طريق تافوغالت ان شاء الله. عرفتش واش كاين الصوت ولا خصني ضروري نهبط هادي؟ هادي ضروري صافي هكا باش الصوت يبقى يبان زين كاع. شي واحد كيبغي يشوف كدا غادي doubler، سبحان الله ما يبغيش يعطيك الطريق. منا كاين غير العقابي. الرادار كاين من هنايا. شوف. J'espère الاخوان الصوت غادي يكون مزيان. وقيله شريت ال Media Mod، Media Mod واخا غالي ولكن راه هكا باش نقدروا نتواصلوا بعضياتنا. الا كتسمعوا الصوت خير ما بنادم يدير موسيقى ولا يدير داكشي. علاش الفيديوهات اللي قبل كنت كندير في وسطهم موسيقى؟ علاش؟ حيت الصوت ملي الاخر راه ما صالحش. شوف سبحان الله، شوف منظر ضروري يتوثق بحال هذا، سبحان الله العظيم. شوف المسجد فين كيشوف، نعم التقل ديال la moto ما قريناش كي كانت فيها frein à main هنا. شوف المسجد فين كاين، نوقفو غير هنايا، هنا غتكون بلاصة واعرة ولا نزيد نطلع الفوق. بصح واحد l'image راه تبارك الله تبارك الله. قلبي كان خدامة معايا ال service. ندخلو من هنايا. شوفوا على منظر سبحان الله العظيم، واحد السكات سبحان الله العظيم تبارك الله، ما كتسمع والو، لا حس بنادم، لا تقول لي صاحبي، لا تقول لي جدي، انت وربي واللي خلقك سبحان الله العظيم. شوف واحد السكات الاخوان. سبحان الله. هادي الهبطة ديال الزقزل الاخوان، هادي اللي من هاد الجهة، من هنا حتى فوق. هادي طريق خارجة على تافوغالت اللي ديك العيون. كيفاش interdit؟ يا خو تافوغالت ترحب بكم. كاينة الوسطى مزيان. مشروع حمادي. إذن غادي ندوزو لهاد الجهة. شوفوا خصني نلقى camping بعدا هو الأول، عاد نمشي للتقدية إن شاء الله. هنا قال لك الإخوان قلبت على ال camping، قال لك دار اليعقوبي resto، هادي ماشي camping. بصح نشوفو بعدا واش كيحطوا les tentes ولا لا. ديك الساعة عاد نشوفو شنو كاين، ساعات نقرروا واش غادي نباتو ولا ما نباتوش ان شاء الله. ما شاء الله سبحانك يا خالق. شوف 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 فوق فوق فوق، تبارك الله تبارك الله، شوف سبحان الله العظيم. شوف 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 ما شاء الله تبارك الله. ها البحر فين راه كيبان لكم الاخوت، وقيلا كيبان ياك. تبارك الله سبحان الله العظيم. هبطة صعيبة ما يصلحش يدخلها. كاين البرد الاخوان هنا. هبطة صعيبة ماشي ديال يد وحده. شوف سبحان الله العظيم. شوف نتمنى يكون يبان لكم هاد المناظر هادو راه في شكل سبحان الله. شوف شوف دابا الشجر مانيش عارف واش كيبان لكم ولا ما يبانش. كنحس بال train التالي كيقبطش كاع. نعاونو ولا السلام. السلام عليكم، بخير. Camping هنا؟ لا camping حطوا les tentes. مباتة كاينه هنا ولا لا؟ نعم. ما سمعتكش. المباتة كيحطوا لي سميتو، كنت شفتو في الانترنت بلي حاطين وكاين les tentes هنايا. شي واحد اخر كاين؟ شي واحد اخر؟ نعم ما نعرف. واخا ستي الله يعاونك. خوان مشينا لتافوغالت تما لقيناش هذاك l'auberge لقينا اليوم ما كيخدمش. هنا شنو direction Cap d'Olo. شو Cap d'Olo والسلام، هادشي اللي كاين. نديرو ال charge بعدا لهاد احسن حاجة في المواطن اللي دايرهم ديال الشينوا، بعدا ال charge كضرب له شي حساب في الطريق، brancher ويزيد مع الطريق. اذا نهبطو على زكزل. كاين واحد البرودة تبارك الله. لا على هودا خوتي، هادشي صعيب. غادي نمشيو دابا قريب شي 60 كيلومتر على ما اظن، 60 كيلومتر اللي فايته. السلام عليكم. غادي ندوز للبركان ضروري حيت خصني كابل ديال live. خصني السم ديال البرد. كاين البرد ديال بصح، السم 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 السم، والله الا السم ديال البرد. اجيو خوتي نتوما ديروا خدمتكم عاوتاني اللي كات. الله هاد التعنكيشه اللي كنقراها انايا ديال هاد اللي كات، تكره ديك التعنكيشه ديالهم. الكاشمير. يا مسهل، توكل على الله. كيف هذا؟ سبحان الله، شو على مناظر كي دايرين الاخوان، شوف سبحان الله العظيم. باش تعرفوا بلي بنادم مشكل الله. اخوان ما بقيتش نبغي ندير فيديوهات طوال، كاين اللي كيمل من الطريق، كاين اللي ما كيبغيش يتفرج، كتقول صافي لما تنقص فيديوهات باش كل واحد كيتفرج على خاطره وما كتجيكش الملل. اما انا بالنسبة لي انا نبغي شحال من واحد كان تيدير كاين اللي يدير جوج سوايع، كاين اللي يدير ساعة، واحد اللي كيبغي انه الخرجات بحال ما هكا يبغي يتفرج في les motards ولا شي حاجة، كتبقى متابع مع les motards الصراحة. الحمد لله كل واحد والهاوس ديالو. من الطوموبيل ولا قنعنا من داك الرجل، ما نكذبش على بعضياتنا. موطور عنده واحد الحلاوة بوحده، دوا دوا دوا، الا قالوا دوا دوا. والله على اللي كثير دايرين الخدمة ديالهم. موطور الا بغيت تخرج خص يكون عندك ال matériel، matériel اللباس مزيان. حتى اللباس انا مازال شوية شوية، خصني غير السروال والجاكيت ديال الطريق. اما ديال ال trip والاخر حتى هما راهم كينفعوا، ولكن شوية بشوية. ال matériel غالي اخوتي، ال matériel راه غالي، كاين اللي كيسهل هادشي، راه ال matériel غالي. شحال من واحد كيشوف كانك شاري كاس ب 150 درهم، كاس ب 150 درهم، يقول انت راك مريض، والله الا مريض بالله. ولكن ملي غادي يوصلوا داك الهاوس وتركبوا البلية بيني وبينكم، كنقول عصبني انا، بيني وبينكم اللهم البلية ديال هاد ال trip وهاد الشيء، ولا بليه ديال اصدقاء السوء. والله القسم بالله كنت معاشر مع شي ناس اخوتي، واش غادي نقول لكم، كنت غادي معاهم دايني الهاوية الصراحة. ناس كانوا دايني الهاوية ديال بصح، راه بنادم كبير ويفهم، ولكن ما كاينش اللي ينصحك يقول لك لا ما ديرش هاد الامور هادي ولا كذبوش على بعضيات. ترى ملي كيعفو الله راه كيعفو، ولكن العبد هو الا بغى يعفو على راسو، ما ربي راه عافي عليك، عافي عليك من تخلقيت من كرش امك. اما البلية وهذا الشيء تاع الاخر راه ما خدامش، ما خدامش. لقيت راسي انايا ندير 50 درهم ديال l'essence، ومشي لل camping، تبات فيه 50 درهم، ديرو 100 درهم حنايا، ها 150 درهم. تبات دار الشوايه، نعم سيدي، مرة دير طويجين، مرة كدا. وانا مريح معكم عاوتاني كنسجل لكم فيديو، والحمد لله على كل حال. وبنادم ناعس بخير بصحته، ما ينوض متمن، ما ينوض. نهضرونيش انا، راه الامور واضحة وباينه. شي دراري كانوا معايا، كنت معاشر معاهم، ولاد ال service، يا حسرة الهاويه. شتي الهاويه، الهاوية الهاوية ديال بصح. ويني وينكم، الله ياخذ فيهم الحق، والله الله ياخذ فيهم الحق، ما سمح لهمش دنيا اخرى. فالحمد لله على كل حال. بقاش كانوا شعب profitage، شعب عندك راهم معاك، ما عندكش ما راهمش معاك. والله شوف، اقسم بالله العظيم، اي واحد اي واحد، انت بالضبط، قول لي اخويا، الا كان شي صاحبك عشيرك كيشوف فيك باللي راه عندك في هاد الساعة هادي، راه تولي يصبح عليك: صباح الخير، كي داير اخويا، فين بيها وشنو فيها. والعشيه كيتصلوا وقيته انت عندك ونمشيو تبرولو، ايوا شنو فيها هكا. هادو هما اصدقاء السوء. باش تقول لي انا يبغيك الخير ولا يبغيك شي حاجه، نقسم لك بالله العظيم، نهار اللي ما يكونش عندك، اقسم بالله العظيم ما يعقل عليك. شو على المناظر، تبارك الله. هذاك الجبل ها هو الفوق، واحد النهار طلعت للفوق ولكن ما عنديش كي ندير على حساب الموتور والاخر، البلاصة ما تقدرش تعرف، واخا هو كيقول لك باللي مأمنه وما كاين شي حاجه، ولكن قانون لا يحمي المغفلين. انت ماشي غادي تحط الموتور ديالك تمشي كيلومتر تبعد. حنا في هاد الساعة هادي ما نكذبوش على بعضيات، اصدقاء اللي كانوا قدام الله يرحمهم ويوسع عليهم. من هاد المنبر انا واخا يكون يشوف في يتفرج فيا شي واحد اللي كان تيعرفني من قدماء المحاربين، هذا message اللي يعطيني اتساع، كنت باغي حتى شي واحد فيهم والله. الحمد لله. غادي طريق زبزل اخوت، غادي نسجل فيديو طويل بصح ما عندي ما ندير دابا اختي، ما عنديش كي ندير ليغات تحبس ربس. هادو راسي الاخوان كي دايرين، سبحان الله. دابا الناس هادو اللي ساكنين هنايا، تخيلوا معايا كي غادي يكونوا دايرين في الصحة ديالهم، غادي يكونوا راه تبارك الله، راه تبارك الله. واحد البرودة، واحد البرودة راه ماشي عادية. هادي ماشي هادي الدخلة ديال زكزلة، مازال لتحت. ان شاء الله méditer هنايا جا باش تعرف باللي البلاد هذا المزاح، هاد الجهة معروفة بالمزاح. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله، سبحان الله العظيم. كل بلادو سبحان الله ديال ما شاء الله، سبحان الله العظيم. حتى واحد ال calme. ها العسل، ها شوف الصنارك تبارك الله ديال العسل، تبارك الله. اخرج اخوتي، والله الا ننصحكم نصيحة لوجه الله، عندك غير بيكالا خرج. انا النهار الاول كانت عندي بيكالا ما كنخرجش. علاش؟ الحاجة اللي كتشوف راه الهدف اللي كتبغي ديرو، شكون اللي كيقتلو لك؟ كيقتلو لك هذاك صديق السوء، هو اللي كيقتل لك الهدف ديالك. اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، صافي كتمشي عليها. شوف هادي كاينه هنايا واحد البلاصة هنايا، راه تبارك الله، ريتو نوريكم. بلاتي بلاتي، فين هي؟ واحد الدار هنايا، بلاتي شوف داير بحال الشينوا. هي شوف سبحان الله العظيم، هي هنا ما كتبانش. شوف سبحان الله العظيم، شوف شوف شوف. انا تمنيت ندخل هذيك البلاصة تما، بصح ما مالها ما عرفناهمش. عرفتي تبارك الله باش تكون تحت هذيك البلاصة تما راه في شكل، والله الا في شكل بالله سبحان الله. داير بحال دوك السكنات نتاع الشناوه بحال هكاك. شوف عظمة الخالق سبحان الله العظيم. إذا أخوتي نعاود لكم واحد القصة ما بيني وبين واحد الدري صاحبي، كنت نحسبو خويا، كنت نحسبو خويا. نقلع شتي، نقلع من عندي ونعطيه على جال وليداتو. كنا فتحنا انا وياه واحد المحل، سمعت قلنا بنادم يزيد لقدام شي شوية، ما بقاوش عاطيناها غير la dose وعاطيناها للرفس. ارا شنو صابنا المحل، جهزناه، ريقناه، كلشي مريقل، اجيس كازيت كلشي مريقل. هادو كاع حساب لهم كنهضر معاهم ساكن، سمعتني؟ كاع حساب لهم كاين شي barrage انا كندير هكا. راه صعيب هكا بنادم يبقى يقول لك واش كاين شي barrage، شي barrage، يبقى يحسب له راه شي حاجة، شي ممنوعات ولا خاطين هاد الصوالح. شوف سبحان الله العظيم. قلت لكم الاخوان جهزنا المحل ديال بصح، réparation، ما كنت ندير réparation ديال التلفازات والتليفونات وشي حاجة، اي حاجة فيها les cartes mères الرجله، اي حاجة فيها les cartes mères الرجله. شوف تبارك الله، تبارك الله. وتشوف هاد الشيء هذا راه تنسى، ماشي تنسى دوك الاصدقاء وتنسى الاخر. صاحبي شوف، شوف، شوف سبحان الله العظيم. كنا عايشين، اش كنا نديرو؟ شوف سبحان الله، هات 150 درهم، نقولوا 50 درهم. هاي قبيلة انا كنضرب من بركان، درتها في كيقولوا له، درتها قول قريب السعيديه، قريب السعيديه. هاني طلعت تافوغ، طلعت بركان تافوغات، وشوف سبحان الله، ها 50 درهم، 50 درهم. يلا كتجي كتجلس انت وصحابك، الواحد شتي ال minimum الواحد الا ما ضيعش، ما يضيعش واحد 600 حتى 900 درهم. يلا 600 حتى 900 درهم. نتوما عارفين علاش غادي تضيع 600 حتى 800 درهم، ماشي غير شراب ورفس. واخا ما كناش باغيين نهضروا في هذا الموضوع هذا، ولكن خصها تقال. راه الاصدقاء هما اللي كيردوكم اللور، الصديق ديالك يردك اللور ولا يزيدك لقدام، وحده بجوج. وانا ما بقيتش كنامن بشي حاجة سميتها الاصدقاء كاع، ما بقيتش كنامن حتى شي قرد، ما عندي ما ندير حتى شي قرد. انا صحابي من هنا الفوق هما اللي عندهم les motards، هما اللي كيخرجوا، هما اللي كيديروا ال trip. اما باش شي وحده اللي اصدقاء السوء ولا ما عندي ما ندير بك، انا نقولها لك من هنايا ما عندي ما ندير بك. صافي انا مبقيتش باغي نعيش la vie ديالي هكا جوال، الله يجعل شي بارك. كتشرب كشغلك هذاك الله يعفو عليك، عندك الميطير كما قالوا، وعندك ال caractère ديالك ان غادي تكون جوال والاخر. مرحبا بك على الراس والعين، وشغلك هذاك بالنسبة للبليه شغلك هذاك. وما راه يبدا دابا يجلس حدايا شغلو هذاك، الله يعفو عليه. كما انا اقتنعت انني ما نشرب ما ندير حتى شي حاجه، صافي راه هادشي اللي كاين. الحمد لله على كل حال الاخوان. واخا هذا الموضوع هذا ما كانش خصني نهضر فيه، ولكن راه خصو يتهضر، فهمت؟ عادي بنادم ماشي حسن من l'archive، ما غاديش ما خصناش نمرقو من l'archive ديالنا بلي نقولوا بلي راه ما كنا كنشربو ما كنا كنديرو حتى شي حاجة. لا الشريف، شوف سبحان الله العظيم، شوف الناس فين عايشه، تبارك الله ما شاء الله، الحمد لله على كل حال. غنمشي واحد ال camping كاين في كابدولو، مشيت كابدولو ماشي كابدولو بالضبط، مشيت سيد البشير. درت واحد السيدة كاينه في تيما طرابيل ولا شي حاجة بحال ما هكا، الله عمرها دار. هي اللي دارت داك الفيديو ديالو، حنا غاديين لعندو ان شاء الله، وديك الساعة نصور لكم فيديو تما. بحال هابط بحال هاد ال matériel دافعو. ولكن بيني وبينكم الله يعز ال vitesse، vitesse مزيان. تقول لي شي موتور كروه طريق شي حاجة، كروه راه تخليك شي بلاصة، تخليك في السلسلة راه تبارك الله. توصل واحد ال kilométrage حيدها عليك بدل. كنظن هكا الاخوان ولا الصوت مزيان ياك، احسن من الاول بزاف، احسن من الاول بزاف. بحال كنت كندير ملي كنت كندير الاخر، ملي كيخش ال media mode، الا ما كانش ال media mode راه البرد ضروري غتبقى تسمعو في سميتو media mode. بالنسبة للثمن الاخوان راه شريته ب 1250 درهم، 1250 درهم. اما هاد الكراطب هادو شحال من واحد سولني عليهم في الانستغرام، غادي تنوصلوا ان شاء الله ونوريكم كي دايرين. شوف تبارك الله العسل، شوف ما شاء الله، عرفت كيبان لكم لا ما كيبانش. مشى نتمشاو دابا غير بشوية علينا، نشوفو شي بلاصة فيها. نشوفو شي بلاصة فيها نشارجيو الايفون. شوفوا هنايا كي داير الدعوة، شوف شوف سبحان الله العظيم، كل جهة وجهتها. تجيب مشكل والله الا كتجيب مشكل بلا مصري la moto BM made in China، والله لا BM made in China. مبقاش البرد الصراحة صافي. طوبة هاد la soupe هادي واعرة واعرة. نتغداو ان شاء الله بما يصاوب واحد الشوية ديال السري. تبارك الله الموتور ها هو. كاين الصراحه واعر. خصنا ندبر شي groupe اللي نشدو به الطريق ان شاء الله. اقسم بالله العظيم الى حوت واعر، ما عمر شي واحد ضرب لي شي شويه بحال ما هكا. شوف هنا كي داير، هنا ملي كتنقيه بحال حوت مرطاب ولا مانيش عارف شنو دايرين له هذا، بحال اللي كيكون في العلب مرة. العجب والله الا العجب. ماشي اشهار ولا شي حاجه، اقسم بالله العظيم الا واعر. حتى انا نخليكم ال position ديالو فين كاين هنا. الا الخدمه ديالو نقيه واعره سي واعر. بس الحمد لله. الدراري مشكل. الدراري ازيك؟ هو واخا سميت البلاصه هنايا اللي بغى يجي عندكم. واه هذا شارع بورص. شارع بورص. واه شارع كان شارع الاهرام، شارع الاستقلال، شارع بورص. صافي باش اللي سميتو يجي عندكم الماكله راه تبارك. مرحبا. واه يا ودي مرحبا. صاحبي قلت له اقسم بالله العظيم شويه ما عمرني ضربتها بحال ما هكا. مرحبا الصديق. واه يا ودي ماشي زعما راني نقول لك هكا اشهار، راه تستاهل. يلا كنت غادي نشد الطريق، داكشي اللي بقى عطينا نمشي شافت الاخوان. تغدينا على بركة الله، شدو الطريق. الله يعاونكم. بسلامة اخويا، الله يحفظك. نعم سهل. ايوا بسم الله. عندي تمارة الاخوان تاع l'essence، تبغي دير l'essence راه مشكلة والله، خصك تحيد ال paquetage كامل. ولا نديرو l'essence باش ما نشدوكمش معانا، وديك الساعات نكملو لكم. عندنا فين هي؟ شوف هنايا 37 كيلومتر، 37 كيلومتر. إذن على بركة الله. هذا غنمشيو لداك ال camping اللي قلت لكم عليه، وديك الساعات غادي نوريكم داكشي كي داير. 100% شكروه حتى الزوين، هذا اللي كاين في السيد بشير، هذا شكروه قال لك زوين. كملوا ان شاء الله كل خير. انا غادي ندورو من هنا على حساب ال GPS. منا مداق السعيدية ومنا ركاب دولو.